هلا والله حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد صباحي. حبايبي، قعدنا الصبح، خلينا القوري، خلينا شاي وخلينا الريوق. صورت لكم الريوق كامل، وهنا رجعت خليت اللحم على الطباخ، وهنا كملت الخضرة، وهنا دا أقلب غراض الدولمة. اليوم عجبنا نسوي غدا دولمة. هنا البصل كله خليته بالطاوة، دا أقلب بيه. حبايبي، لما تسوون دولمة أهم شي قلوا المكونات مالتها، تطلع لكم الدولمة فد شي، لأن هي هاي تذب طعم كلش طيب. حبايبي، بس شوية يذبل وطلعوا، مو انه كامل الستونة. حبايبي، اعذروني اذا تسمعون صوت الجهال دا يلعبون. حبايبي، هنا أنا رجعت للسلق. هنا أنا اللحم انسلق كامل وخليته بالجدرية. هنا أنا دا أصفط باللحم. وهنا أنا دا ألف بالدولمة. وحبايبي، لما تقلونهن حتى ما تطول لما تخلونها بالطباخ أبد ما تطول، بساعة تستوي. هاي طريقة كلش زينة. وهنا أنا حبايبي سويت اللبن، خليت فوقه ليمون عصرت. ولا تنسون لايك والاشتراك بالقناة حتى يوصلكم كل شي جديد.